عليكم خوتي. الزعامة دائما في محاربة الناس اللي تخير الناس هكذا. انا درت فيديو له البارح، تعرضت للاحتقار ولا سوء التعامل ولا سوء السيره. انت يا العربي زيطوط ما شكيتلكش ليك، انا ما يشرينيش الغرب هكذا. انا يا هذا اللي تحاكمت معاه دركي ولا بوليسي ولا تعامل معايا سوء السيره، خويا بيني وبينه. انا شكيت للشاف تاعو اللي بعثه لا باش يسقم هذا l'élément، يتسقم بشوية احتجاجات يتسقم. انت يا ما ماشي حق عليه يدير فيديو. ما تديش فيديو تاعي باش تحرض به الناس. انا انت راجل، اروح للبلاد وبين لنا باللي تسقمها. راح اروح للبلاد، قابل، وري للشباب، بين لنا. انت تدي فيديو صيادين رماوي السردين، تدي فيديو انا يا شاب تعرضت للاحتقار، واش دخلك انت؟ صح. بيني وبين بلادي. ضربني بابا زعفت، بصح بابا. ضربتني يما زعفت، بصح يما. انت واش دخلك؟ انت يا واش دخلك؟ احنا وطنيين. احنا وطنيين. الغرب ولا لا؟ احنا ما يشريناش الغرب. رحنا لاوروبا بكري كي كنا صغار، كي كان عندنا 18 19 سنه، خليناها العباد كرف كيما انت. احنا ما نتساوموش، دراهم شبعنا منهم، انا نرميهم. بصح يا الشعب اللي راك تتبع فيه، بلاد محقوره ولا ماشي محقوره، انا نعيش زكاره. ما تعرفوش تعيشوا زكاره كيما انا. والله. بالحفا معاهم بولادي. بصح انت ما تجيش دير فيديو تاعي، زيد دير فيديو تاعي تلقاني قدامك ثم في بريطانيا. ماشي واعرة عليا 10 ايام، 10 ايام راني ثم شبعك سقله بريطانيا وما تحميكش هكذا. ما تجيش دير فيديو تاعي وانا وطني وما جزائري نخافش. ونخاف انا ما بالجزائر. نخافش، ما نخاف والو الحمد لله. خاف من ربي ونخاف عود نظلم الناس. هذا ما كان. هذا ال gendarme خويا، البوليسي خويا، وسقموا روحكم. ماشي كي قلت لكم خاوتي تطلقوا روحكم. سقموا روحكم، راكم تظلموا ولا تغلطوا معليش، حنا خاوتكم نسعفوكم. بصح ولاد حرام كيما هذو اللي راهم يدوا الفيديو تاعنا كله يدير هذا ويتامنوه. الفيديو. دير هذا الفيديو الا انت راجل. باللي احنا وطنيين و malgré يتعاملوا معنا بسوء السيرة واستغلال الوظيفة وتفتيش منزل بدون رخصه من عند وكيل الجمهوريه، كاع قرينا القانون. انت استاذ، انا قلت نستنجد commandant secteur، ما قلتش نستنجد بزيطوط. عرفي زيطوط. الله يعافينا منك يا وانت. الشواطن الشواطن راهم ينطرينو عندك، راك ديت ام الهويه، انت راك هارب، الناس باصتها في الحبس على جالك. الله يهديك، كنت عندي لك سامعين. دعوه ماشي مليحه. الله يهديك، ما تزيدش تدي لي فيديو تاعي وديرهم وما انا ما خاطينا وخاطيك خاطينا حنايا. وخاطيك، روح تصر ناسك. يعيش حياته. كل واحد يعيش حياته. انا السلام الحمد عليكم. لله صياد بولادي. كثر خير تحلى ربي. الحياه. الله يذلك ان شاء الله. ان شاء الله. صح اخوتي.